मोहतरम व मुकर्रम उलमाए किराम, कुर्राए इज़ाम, मेहमानान रसूल, आज के इस अज़ीमुश्शान मुसाबक़े में हम अराकीन लजनतुल क़ुर्रा आप तमाम का तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं और अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि उसने हमें अपनी किताब क़ुरआन करीम से निस्बत का शर्फ़ अता फ़रमाया और जामिया खैरुल उलूम असदाबाद उदगांव के अज़ीमुश्शान अंजुमन लजनतुल क़ुर्रा के 11वें सालाना मुसाबक़े के इनेकाद की और उसमें शिरकत की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई। हम दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला हमारे इस मुसाबक़े को अपनी बारगाह में शर्फ़ कबूल अता फ़रमाए। अब मैं फ़र अव्वल के मुसाहिम नंबर 2 फ़ारूक जयसिंहपुर मुतालिम दर्ज अरबी चहारुम को दावत देता हूँ, मौसूफ़ आएँ और बिरिवायत क़ालून अनिल इमाम नाफ़िल मदनी मिन किताब शातिबिया तीनों कैफ़ियत में तिलावत पेश करें। अना अक़रअ बिरिवायत क़ालून अनिल इमाम नाफ़िल मदनी मिन तरीक़ सालिह बिन इदरीस अन अस्हाबिही अन अबी नशीत मुहम्मद बिन हारून मिन किताब शातिबिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़्लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। वल्लज़ीन हुम अनिल लग़्वि मुअरिज़ून वल्लज़ीन हुम लिज़्ज़काति फ़ाइलून। माशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़द अफ़्लहल मुअमिनून अल्लज़ीना हुम फ़ी सलातिहिम ख़ाशिऊन। الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. سبحان الله. والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم. إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. ما شاء الله زينت.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون والذين هم على صلواتهم يحافظون. ما شاء الله، ما أحسن قراءتك. أولئك هم الوارثون الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ما شاء الله، زينت. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. ما شاء الله، زينت القرآن بصوتك. ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة
عظاما فكسونا العظام لحما. طوبى لك حين تلاوة القرآن. فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون. ثم إنكم يوم القيامة تبعثون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. ما شاء الله. وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض وإنا على ذهاب به لقادرون. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. ما شاء الله. وأنزلنا من السماء ماء بقدر
ما شاء الله، ما أحسن قراءتك. فأنشأنا لكم به جنات من نخيل وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون. وشجرة تخرج من طور سيناء تنبت بالدهن وصبغ للآكلين وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونها ولكم فيها منافع كثيرة ومنها تأكلون. وعليها وعلى الفلك تحملون. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلقنا الإنسان في كبد. ما شاء الله. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد يقول أهلكت مالا لبدا أيحسب أن لم يره أحد ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما
يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة أولئك أصحاب الميمنة والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد جاء آل فرعون النذر كذبوا بآياتنا كلها فأخذناهم أخذ عزيز مقتدر. أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر أم يقولون نحن جميع منتصر سيهزم الجمع ويولون الدبر بل الساعة موعدهم والساعة أدهى وأمر إن المجرمين في ضلال وسعر يوم يسحبون في النار على وجوههم ذوقوا مس سقر صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوءة والكتاب فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله
إلا ابتغاء رضوان الله فما رعوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون. صدق الله العظيم. قرأ الشاطبي بها على النفز، وقرأ على ابن غلام الفرس، وقرأ على أبي داود سليمان بن النجاح، وقرأ على الداني. قرأ الداني بها على الشيخ أبي الحسن طاهر بن غلبون، وقرأ على أبي الطيب عبد المنعم بن غلبون، وقرأ على صالح بن إدريس، وقرأ على القزاز، وقرأ على يزيد بن الأشعث، وقرأ على أبي نشيط، وقرأ على قالون، وقرأ على نافع المدني رحمهم الله تعالى.